اما راني حابة cartable جديد الا ديري فيا مزية. والله يا ال cartable هذا غير كرهت من جدو. اولا كل فصل cartable جديد ولا هاي مشيت تاقي مولاك، هيا قالت له شري لي cartable. اول حاجة والله غير حبيت تشري لي cartable، اما حلمي نروح نقرا ب cartable. الله يسترك، اما الناس تضحك عليا. اولا نشري ال cartable هذا، اولا ال cartable تاعك في الفصل الاول وراه خي ولا باس عليه ولا؟ يا وش من cartable اما الله يسترك، ها هو ال cartable تاعي، sachet تاع زبالة كنت نقرا بها، تقولي لي cartable. ها كمل sac poubelle تاع 2000 فرنك، هاي كبيرة شوية على ال sachet الاولى اللي كنت تقرا بها. اي والله غير بارك الله فيك اما، هكذا به يولي الواحد يحس روحه سلطان في القسم تاعو. ها ماما، راني حاب نشري cartable جديد، جيبي لي واحد باه نطيش القديم هذا. ما تحيرش وليدي، sinon جاني هنا نجي معاك كل يوم للمدرسة ونهز لك الادوات تاعك كل يوم وانت ما تتعبش مره، اقرا لي برك.